الأخوة الأطهار 12 سلام الله عليهم ماذا أوصل لنا رسالة بهذا الموضوع. يقول سلام الله عليه: في يوم من الأيام سأل أحد 12 الإمام عليه السلام: لماذا نقول نأخذ بثأر الحسين عليه السلام؟ فهل نأخذ بثأره لنهجه أم لشخصه؟ فقال عليه السلام: كلاهما، لشخص الحسين عليه السلام ولنهج الحسين عليه السلام. فإن الله أعاد خلق الحسين عليه السلام وأعاد خلق قتلة الحسين عليه السلام، وهنالك الأنبياء الآن أعاد خلقهم الله